عسلامة، مرحبا بكل أعضاء وزوار منتديات تونيزاسات. في الفيديو ذي إن شاء الله باش نحاولوا نلخصوا أهم الحاجات اللي لازم أي واحد يكون يعرفهم في ال HTML. باش نحاولوا نحكيوا على لي زيماج، على لي تكست، على لي تابلو، على أي حاجة يعني فوندامنتال وبازيك. أول حاجة باش نبداو بها هي كونسيبت رابيدمون تيوريك. باغ اكزومبل هنا لو كان ناخذوا نحبوا نفهموا احنا الكونسيبت نتاع ال HTML كومون سا سباس. ال HTML أول حاجة فهم برشا عباد يقولوا سي ان لونجاج، مي اون فيت ماهوش ان لونجاج دو بروغراماسيون. نجم نقولوا سي ان لونغاج دو ماركاج ولا لونغاج دو باليزاج، اما نجم يكون اي حاجه الا انه يكون لونغاج دو بروغراماسيون. باهي، من شنو متكونه اولا؟ باج ويب. اي باج ويب ولا باج اتش تي ام ال. اي باج اتش تي ام ال متكونه من هيد نحطوا فيها لي زانفورماسيون جينيرال على الباج نتاعنا، كيما التايتل، كيما الستيل سي اس اس، الجافا سكريبت، كيما دي دوني اخرين، كيما اللونغ نتاع الباج، الديسكريبسيون، نجم نحطوا فيها برشا حاجات. الكونتوني اللي يشوفوا الكليون تاعنا، يعني اي واحد يستعمل السيت نتاعنا، الكونتوني كامل يجي في وسط البادي. هذا البرانسيب التيوريك. طيب نتعداو الكود. يبقى هنا عملت ان دوسي على البيرو، باغ اكزومبل سميتو بيزك اتش تي ام ال، ولهنا باش نجي نعمل ان نوفو فيشي باش نسميه باغ اكزومبل اندكس اتش تي ام ال. اوكي، كي نعمل دوبل كليك كيما كي يتحل اوتوماتيكمون، اما يتحل فارغ. باهي، احنا البيتو نتاعنا ان شاء الله اون فا فوار كومون ديفلوبي ان سيت بازيك على الاخر، يعني بيرمون اتش تي ام ال. باش نخليو ان شاء الله السي اس اس للفيديو الجاي. باش نجمو نعملو ليديت، يعني نجمو نموديفيو الكود هذايا، عندنا بليزيور مانيير. يا اما نستعملو دي اديتور سامبل كيما نوت باد بلس بلس، ولا حتى البلوك نوتس، ولا اي اديتور سامبل، والا نجمو نستخدمو ان اي دي او. يعني كي نحكيو على اي دي او نحكيو على اللوجيسيال اللي سهل علينا برشا الديفلوبمون، يعاوننا في الكود، تكون فيه كولوراسيون سانتاكسيك مخيف. هنا باش نحلو الباج نتاعنا الاندكس كيما تشوفوا فارغ. دونك كيما قلنا كل باج اتش تي ام ال متكونه برينسيبالمون اول حاجه من الباليز اتش تي ام ال. دونك هذه تسمى اون باليز. اون باليز هو اي اليمون يتحل بالسين انفيريور ويتسكر بالسين سوبيريور. اي باليز تتحل لازم تتسكر. دونك كيما قلنا اول حاجه تحط في ال HTML هي الهيد. الهيد زاد تتسمى زاد باليز. دونك اي اليمون نخدمو عليه في ال HTML سي اون باليز. هذه باليز، هذه باليز. داكوغ. دونك اي باج HTML فيها الهيد وفيها البادي. دونك العاده نحل البادي ونسكرو بسلاش. الهيد شنو نحطو فيها؟ مش نحطو فيها ديزانفورماسيون جينيرال. باغ اكزومبل نجم نحطو فيها التايتل نتاع الباج اللي هو التيتر. دونك لهنا باغ اكزومبل كان نكتبو مثلا HTML in one video كنترول اس، كان نجي نعمل اكتواليزي لهنا اوتوماتيكمون تشوفوا انه التايتل نتاع الفينتر نتاعنا يتبدل. هذه التايتل. بيان سور لهنا الهيد نجم نحط فيها ان دوزين دانفورماسيون. باغ اكزومبل نجم نحط فيها دي باليز ميتا خاصه مثلا بالشارسات. باغ اكزومبل ميتا شارسات اتش اف 8. نحبوا نقولوا انه الكونتوني نتاعنا ال HTML يسيبورت تو لي لونغاج كو سوا العرب كو سوا الشينوا انسي دو سويت. وكما قلنا الهيد نجم نحط فيها بليزيور اليمون كيما السي اس اس، كيما الجافا سكريبت. مي الحاجات هذوما تنشوفهم ان شاء الله في فيديوهات اخرين. نتعداو البادي. اول حاجه باش نبداو بها هي ليكريتور دي تكست في ال HTML. اول حاجه نجمو نعرفوها لي باليز هيدر. مثلا باغ اكزومبل كي نكتبو هنا هاش ا، نكتبو فيها باغ اكزومبل هاش ا، نعملو كونترول اس، كنجي نعمل اكتواليزي في الباج نتاعنا كيما تشوفوا. الهاش ا هي تكست يكون بستيل كبير شويه. باغ اكزومبل كان نجربو نكتبو هاش دو، نسكروها كالعاده بسلاش، نكتبو فيها مثلا هاش دو، نعملو اكتواليزي، تشوفوا انه الهاش دو جات اصغر شويه من الهاش ا. لان باغ اكزومبل باش نعملو هاش 5، نكتب فيها مثلا هاش 5، نعملو اكتواليزي كيما تشوفوا. يعني على قد ما نكبروا احنا في النمبر على قد ما الكريتور تولي اصغر. هذه حاجه. حاجه زاد نحب نحكي فيها قبل ما ننساها هو لي كومونتير. لي كومونتير باغ اكزومبل انا نجي لهنا نعمل انفيريور اكسكلاماسيون تيري تيري ونسكرها من هنا بالتيري تيري سوبيريور. هذا يسمى ان كومونتير. ان كومونتير هو اي كونتوني تحب تكتبه ما تحبوش يظهر في الباج نتاعك. دونك كيما تشوفوا هنا لكن نعملو انسبكتي، فيها الكونتوني نتاعنا ما يظهرش خاطر كومونتير. هذا يسمى ان كومونتير.
باهي. بيان سور نجم نكتبو ان تكست سامبل من غير حط شيء كي نعمل اكتواليزي، دونك يجينا تكست سامبل. نعملو شويه زوم. باهي. اذا نحبو نكتبو تكست قرا نجم نستخدمو الباليز بي اللي هي بولد مثلا، نجم نكتب فيها مثلا تكست قرا. نعملو اكتواليزي كيما تشوفوا يعني تكست هذايا يكون قرا بولد بارابور يعني التكست اللي قبله. باهي. نجمو نعملو سيباراسيون ما بينات لي دو تكست باليز بير. باغ اكزومبل انا نجي لهنا نعمل بير ونسكرها كيما تشوفوا يعني البير هي باليز تخلينا نعملو رتور على ليني. داكوغ. نعمل بير اخرى. نجمو زادا نعملو تكست ايتاليك بالباليز اي، مثلا هذه نكتب فيها تكست ايتاليك. نعملو اكتواليزي كيما تشوفوا يعني التكست ايتاليك تكتب بالاي. لهنا عندي ديزالتيرناتيف اخرين، مثلا انا لهنية نجم نكتب التكست قرا بطريقة اخرى بالباليز سترونغ. نعمل هنا بير. كي نعمل اكتواليزي كيف زاد الباليز سترونغ والباليز بي يعني يعطيو نفس ليفي. كيف لهنا زاد لو كان نعمل او ام باليز او ام عندها نفس ليفي زاد هي والباليز اي. هذه معناها une autre manière de faire les choses. اذا نحبوا نعملوا تكست وتحته سطر يعني يكون اندرلاين. الاندرلاين بالاو دونك نعملوا يو مثلا تكست سوليني. دونك نشوفوا الاندرلاين تعطينا ان تكست سوليني يعني تحته خط. اذا نحبوا نعملوا ان تكست باري، باش نعملوا ان تكست باري بالاس نعملوا اكتواليزي كيما تشوفوا يعني الاس تعطينا ان تكست باري. داكوغ. اذا نحبوا نكتبوا ان تكست سونتري بالباليز سنتر، هذه مثلا نكتب فيها تكست سونتري. كان نجي نعمل اكتواليزي تشوفوا انه التكست تاعنا سونتري يعني بالباليز سنتر تعطينا ان تكست سونتري. باهي. نعملو بي نجمو زادا نكتبو ان باراغراف بالباليز بي باغ اكزومبل سوسي. نعملو اكتواليزي كيما تشوفوا لهنا نجم نكتبو ان باراغراف بالباليز بي. حاجة اخرى زادا نجم نحكيو عليها هي الهاش ار. تنفهموا شنو هي الهاش ار. لو كان نعملو اكتواليزي الهاش ار هي تعمل لنا ليني اوريزونتال يعني اوريزونتال رو كيما تشوفوا لهنا. هذه غروسو مودو يعني كومون اكرير دي تكست. دونك احنا هذا كل باش نخليوه ان كومونتير. نتعداو لحاجة جديدة. باغ اكزومبل كومون ميتر اون ايماج يعني كومون انسيري اون ايماج في الباج نتاعنا. باش نعملو انسيرسيون تاع ايماج سهلة برشا بالباليز اي ام جي. نعطيوها السورس src ايغال لهنا اون فا ميتر اون فوتو. باش نجي لهنا مثلا باش نعطيه نقولو راو نعطيه الشوما هذيا. نعطيه ان تكست الترناتيف. الالت السينيفيكاسيون تاعها انه في صورة ما نافيغاتور ما نجمش يافيشينا ليماج نتاعنا خاطرها مش موجودة ولا تفسخت ولا الشوما نتاعها غلط. دونك باش يخرج لنا في بلاصتها ان تكست الترناتيف. باغ اكزومبل ايماج سامبل. نعملو هنا اكتواليزي كيما تشوف يعني ليماج نتاعنا خذت اللونغور هذيا واللارجور هذيا. اذا احنا نحبو نتحكمو فيها اكثر نجم نعطيها ويدث باغ اكزومبل 100 بيكسل. كيما زادا نجم نعطيها هايت 100 بيكسل مثلا. نعملو اكتواليزي كيما تشوفوا ليماج نتاعنا خذت الويدث والهايت اللي اخترناهم لنا احنا. طيب باش نشوف من بعضنا كومون فير ان ليان. الليان ايبر تكست بالباليز ا. الباليز ا نعطيوها كوم اتريبيوها اشريف بور انديكي يعني ديستيناسيون الشومان نتاع الليان نتاعنا. باغ اكزومبل https .com. نسكرو الباليز ا نتاعنا.
لهنا نجم نكتبو اي تكست نحبو عليه. بار اكزامبل تونيزيا سات فورمز. لهنا باش نحط الايماج بتاعي ان كومنتير باش ما عادش تظهر. نعمل اكتواليزي لهنا كيما تشوفوا ظهر لنا يعني اللين هذا. طيب لو كان ننزل على اللين هذا كيما هكا اوتوماتيكمون يهزنا للفورم. مي احنا طيب كنحبوا بار اكزامبل نحبوا اللين تاعنا كي ننزل عليه يحلنا الفورم في اونجلي اخر، لان نجمو نزيدو هنا انا تريبي تارجت نعطيه مثلا اندرسكور بلانك. تشوفوا هنا الديفيرونس. بار اكزامبل ننزل على اللين يحللنا يعني اللين في فينتر الاخر. داكوغ هذا فيما يخص اللين. دونك باش نحكي شويه على الليست. لي ليست هما ان موين يعني دو بريزونتي لي دوني. عندنا بليزيور تيب دو ليست مي برينسيبالمون فما لوردر دو ليست اللي هي الاو ال. الاو ال يعني سي اون ليست اوردوني باش نحط فيها دي زيليمون. لي زيليمون تاعنا نحطوهم في دي ليست ايتمز ولا تسمى الي. بار اكزومبل هنا نحط مثلا سيت. هذا ليليمون الثاني كان نجي نعمل كيما كي اكتواليزي باش نلقاو ان بوان سيت. نجم زاد نعمل دوزيام اليمون مثلا نسميه ويب. نعمل كونترول اس. كيما تشوفوا يعني ليست اوردوني يعني اوردرد ليست هي تعمل اون ليست فيها بليزيور اليمون ويكونوا اوردوني. مثلا انا هنا نعمل كيما كي بار اكزومبل HTML CSS. دونك هذا كيف يعني كما كنا نحكيو. دونك هذا تيب لو لين تاع ليست يتسمى ليست اوردوني. عندنا زاد ليست تتسمى UL ولا يعني unordered list يعني ماهيش اوردوني. كنجرب نحطو فيها مثلا لي زيليمون تاعنا كوبي كولي نعملو اكتواليزي. كيما تشوفوا يعني ليست اوردوني تعطينا اوردر بار شيفر كرواسون، و لونوردرد ليست يعني تعطينا ليست ماهيش منظمه جوست دي بوين كيما تشوفوا كيما هكا. هذا جينيرالمون فيما يخص لي ليست. دونك نجم نحكيو شويه على التابل. مي قبل ما نحكيو على التابل نحط هذه في الكومنتير. بالنسبه للتابل كالعاده يتحلوا باليستابل تسكروا باليستابل. في وسط اللي باليستابل باش نحط لي زيليمون تاعنا. لي زيليمون يتحطوا في وسط باليس سما تي ار والا تيبل رو. دونك كل تي ار ريبريزونت اون ليني. انت كل هنا باش نكتب ان كود تنفهموا بعضنا. لان بار اكزومبل لو كان نعملو اكتواليزي الباج نتاعنا باش نلقاو يعني التابلو نتاعنا بالفاصون هذه. نجمو احنا نظهروا البوردر نتاعو نعطيها مثلا كوم فالور 1. نعملو اكتواليزي كيما كي تشوف انه لي زيليمون تاعنا ولا سو فورم دان تابلو اللي عنده بوردور. باهي دونك قلنا انه كل تابل في دي تيير يعني تيبل رو. لي دو زيليمون مع بعضهم هذوما تسميو رو يعني لينيا. في كل لينيا باش نحط داتا يعني باش نحط تيبل داتا. دونك تسمو دي سيلول. هذه تسمى سيلول اللي هي هذه، وهذه تسمى سيلول اللي هي هذه. داكوغ دو لا ميم فاصون. مثلا نجم لهنا نعمل اون اوتر تيير نحل في وسط تي دي بار اكزومبل ادم، وفي السيلول الاخرى نختار مثلا بدوي كونترول اس. نجم زاد نحط دي دوني اخرين بار اكزومبل ماد برينو 0101. نعملو اكتواليزي كيما لهنا. دونك تشوفوا لهنا يعني لوتيليتي نتاع لي تابلو. نجم احنا زاد باش نحسنوا شويه بالنسبه للليني الاولانيه نتاعنا في عوض ما نعملوها تي دي نجم نعملوها تي هاش. تشوفوا شنو الديفيرونس ما بيناتهم. ركزوا معايا على الكريتور هنا كي نعمل اكتواليزي باش تولي يقرا. دونك تي هاش تسمى تيبل هيدر يعني هي اللينيا الاولانيه في التابلو نتاعنا تكون قرا. لان زاد نجم نجربوا فالور اخرى كيما تشوفوا يعني زدنا بوردير اخرى فوق التاب نتاعنا. هذا بخصوص لي تابلو. دونك باش نحكيو شويه على لي فورمولير. لي فورمولير اللي هم يتحلوا بالباليس فورم.
نجم نحطو فيهم دي زيليمون HTML اللي يخلونا نعملو ان بوتي فورمولير نشوفو بعضنا كيفاش نجم يكون. يعني باغ اكزومبل انت كي تحل سيت في اوثنتيفيكاسيون تلقى فيه شون نتاع سيزي ولا نتاع باسورد فما دي بوطون كل شيء كلهم يتخدموا في وسط الباليس فورم. لهنا اون فا ان بيتيت اكزامبل مثلا باش نعملو ان لوجين هكايا. لهنا باش نشوفو اول اليمون تاعنا هو تسمى انبوت. الانبوت هذا استنى اليمون لكن نعطي انا مثلا تايب تكست مثلا نعمل كنترول اس نجي نعمل اكتواليزي لهنا. دونك تشوفوا كيفاش يعني عطانا لهنا اللوجين اللي قلنا له يكتبها لنا. بالنسبه للانبوت نجم نكتب فيها نابورت كيل تكست داكوغ. لهنا نجم نعمل امبير باش نرجع للليني باغ اكزومبل. هنا باش نجي نقولو باسورد. بالنسبه للشون باسورد عندنا نوتر انبوت اللي تيب نتاعو باسورد داكوغ. هنا كنعمل اكتواليزي ولا عندنا كالعاده دو شون. هذا نجم نكتب فيه ديريكتومون هذا نكتب فيه دي كاركتير كاشي خاطر الباسورد التيب نتاعو كالعاده. هنا نعمل بير. عندنا ان اوتر تيب دانبوت يتسمى الشيك بوكس. باغ اكزومبل هنا كنجي نقولو ريستي مثلا كونيكتي. لهنا باش نعمل ان نوفو انبوت اللي التايب نتاعو ايكال تشيك بوكس. لهنا كنعمل اكتواليزي تشوفوا هذه تشيك بوكس يعني هذا كومون سا سفي. باش نتعداو ان اوتر تيب نتاع انبوت باغ اكزومبل لي انبوت تيب راديو. باش نعمل مثلا الانبوت نتاعنا تايب ايكال راديو. نجم زادا نعطيو ان نيم باغ اكزومبل راد. باغ اكزومبل نجم نكتبو فيه ميل. دونك الانبوت نتاعنا تيب راديو باش يعطينا حاجه كيما هكايا يعني كيما تشيك بوكس مي هذا تسمى تيب راديو. نجم انا هذا يكون لي كنعمل منه كوبي نجي لنا مثلا باغ اكزومبل في ميل. هنا كنعمل اكتواليزي ولي عندنا دو بوطون راديو. تو هنا نجمو منكوشيو كان واحد بركه فيها. علاش؟ على خاطر نرجعو هنا للستار على خاطر عطيناهم فرد نيم كي يبداو فرد نيم دونك ما نجمو نكوشيو كان واحد بركه. اذا نحبو نخليو لا بوسيبيليتي باش نكوشيهم الزوز نجمو نبدلو النوم مثلا راد 2 مثلا. لان كنعمل اكتواليزي تلاحظوا انه نجم نكوشيهم الزوز داكوغ. دونك هذا فيما يخص لي بوطون راديو. نعملو امبير. عندنا اليمون اخر في الفورم تاعنا اللي تسمى السيليكت. السيليكت هذه تسمى ليست دي رولونت يعني ولا ليست دي شوا. لان في وسط بالي سيليكت كنعطيو دي زوبسيون باغ اكزومبل تونيزي. نجم زادا لابسيون نعطيوها فاليو. on peut faire plusieurs options مثلا هنا مثلا دي زد هنا ام ا. هنا كنعملو اكتواليزي تشوف هذه لي دي رولونت. دونك تخدم بالبالي سيليكت وتعطي فيها لي زوبسيون اللي تحب عليهم يظهروا لك لهنا. دونك سي سامبل. نعملو هنا ان بيتي بير باي. دونك اذا نحبو نعملو ان كونتوني كيما الانبوت نتاعنا تيب تكست اما يكون كونتوني كبير شوي نتاع ميساج هكايا نتاع ايميل ولا حاجه اللي تسمى تكست اريا. دونك هنا باغ اكزومبل هنا باش نجي نكتبو ميساج. لهنا عندنا الاليمون الثاني تسمى تكست اريا. باغ اكزومبل نكتب ميساج. دونك التكست اريا كيما تشوف هو الشون يكون اكبر شويه تنجم تكبر فيه وتصغر كيما تنجم هنا تعطيه ديكول مثلا. باغ اكزومبل تحب انت تعطيه 30 كولون تحب تعطيه مثلا روز نقولو مثلا 4 رو. نجي نعمل اكتواليزي كيما كيما تلاحظوا يعني يولي المينيموم هما 30 كولون والمينيموم في الليني ما اقلش من 4 ليني مكتوبين هنا تنجم تكبر فيهم بيان سور. لهنا جيست حاجه نجم مادام متفكرها نجم هنا نعملو ان بليس هولدر.
بليس هولدر تنشوف اليوتيلتي نتاعو. مثلا هنا كي نكتبو مثلا ايميل نعملو اكتواليزي كيما هكايا، تشوف يعني البليس هولدر هو تكست يكون جري كيما هكايا، ويعطي نوع من الانفورماسيون لليوتيليزاتور باش يعرف روحو واش يحب يكتب هنا. بيان سور يتخبى ديك كنا نبدا نكتبو هنا يتخبى. كيف كيف لهنا زاد نجم نعمل ان بليس هولدر اكتواليزي. دونك هذا سكون ابل يعني ان بليس هولدر في نفس الانبوت نتاعنا. اخر حاجه نجم نكمل بها هي لي بوطون تاعنا. بيان سور انت على كل فورمولير عندك دي بوطون تاع انفوا دي دوني ولا حاجه. دونك كيف كيف حتى هو تستنى انبوت التيب نتاعو تنجم تعطي ان تيب نتاعو باتن كوم سا، تعطيه value égale مثلا envoi. دونك هذا الباتن نتاعنا. والا زاد نجم يكون التيب نتاعو سبميت، اذا انت لي دوني نتاعك هذوما الكل تحب تبعثهم للفورمولير. دونك لهنا تنجم تحطو سبميت، والفورم نزيدوها اكشن وميثود نتاع الانفوا كذا. ما هذا مش ندخلو في البي اتش بي، ما هذا جروسو مودو يعني اللي حبينا نشوفوه مع بعضنا في الدرس هذا نتاع الاتش تي ام ال. ان شاء الله معني ما تكونش الفيديو طويل اكثر من اللازم، وان شاء الله زاد نكون يعني كوفريت لو ماكسيموم دافورماسيون اوتيل. وملتقانا ان شاء الله في فيديو اخرى باش نعمل فيها ان بيتي ريزومي اللي يخص لي ستيل سي اس اس، وعلاش لا يعني فيديو اخرى نحطو فيها ان ريزومي خاص بالبي اتش بي. سي تو بور اجوردي، ملتقانا ان شاء الله في فيديو اخرى، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى.